بسم الله الرحمن الرحيم. معكم أخوكم في الله فضل شاكر العبد لله. اليوم نحن بتاريخ 5/3/2013. الحمد لله رب العالمين، لسه رب العالمين ما أكرمني بالشهادة، وهيدا من أمنياتي الشهادة. وهيدا الكلام اللي طلع على الفيسبوك وعلى التويتر وعلى اليوتيوب كلام كاذب مش صحيح. إن شاء الله يا رب الله يكرمني الشهادة، وهيدا ما أتمناه أنا وكل إخواني. فحابب هيك أهدي للمجاهدين الأبطال في سوريا الأشراف اللي بإذن الله تعالى سوف يسحقوا بشار الجحش هو وأذنابه بسوريا وبلبنان. سوف يسحقون وسوف يحاسبون، سوف يحاسبهم الله تعالى. هيدي دماء المسلمين، هيدي برقبتك يا سيء حسن، انت وامثالك، انت وبشار ونجاد الخنزير. وهلا بدي اهدي الثورة السورية انشودي هيك، ان شاء الله يا رب هيك الله يعطيهم القوة وينصرهم ويكرمهم. الانشودة بتقول: